دابا المغاربة كلشي كيهضر على الحولي زايد، وكلشي كيتكلم على البوطه بان تزادت والوقت ماشي مناسب وزادوا علينا في البوطه. راه ناسينا المغاربة بان بزاف د الحوايج جايين غادي يصدموكم. راه الضو اللي كتخلص فيه 100 درهم ما يبقاش ب 100 درهم، غادي تخلص 200 درهم. والماء اللي كتخلص 50 درهم ما بقاش تخلص 200 100 50 درهم، غادي ترجع تخلص 100 درهم او 150 درهم. والطحين اللي كتشريه ب 100 درهم ما يبقاش ب 100 درهم، والسكر اللي كتشريه ب 1000 فرانك و 1100 ما يبقاش ب 1100. بزاف د الحويجات غادي تزادوا لكم اخوتي المغاربة. شتي حتى التعبئه غادي يزيدوا فيها، حتى هذيك العارض اللي كديروا في التليفون ديالو كتبقى جالس مع التليفون حتى هو غادي تزاد. هاد الحولي هذا اللي كتهضر عليه كيجي من رومانيا كيشريوه ب 6 دراهم ويبيعوا لك ب 7 دراهم، حتى هو ما غاديبقاش الدولة تدعم فيه وغادي تشريه صحة منك احب من احب وكره من كره الا بغيتي اخويا. لان علاش حنا ما بقيناش كنخدموا، المغاربة ما بقاوش كيفلحوا. واش واحد عايش في البادية اخوتي المغاربة وكيقول لك الحولي غالي؟ انا ولو كنت كنتحكم نبيعو.